Maintenant, on va traiter ce qu'on appelle la variation ديال la variation ديال البيلون. البيلون اللي درنا في لا كرياسيون بيان سور ما بقاش هو، حيت يجرى فيه تغييرات. نقدر نخلصو كريدي، نقص كريدي، يزيد كريدي، يقدر يعطينا الفورنيسور يعطينا سلعة عاوتاني كريدي يتزاد. اي شونجمون في هذوك لي كلاس، اي حاجه تتغير، البيلون كله تيتغير. دونك هنا on va commencer les opérations modifiant les bilans. تيقولوا انا لا سيتياسيون دون انتربريز دوك هي فالابل غير في واحد لا دات، ورا ديك لا دات توت اوبيراسيون تدار تغير البيلون، متيبقاش كيما كان. بحال ستوك ديال السلعه اي فوا شريتها، شريت السلعه راه ستوك غيتزاد، دوك البيلون غيتبدل. اي فوا خلصت شويه من الكريدي ديال لومبران تينقص، كريدي تينقص، دوك البيلون تيتبدل. دونك هنا تسموا لي زوبيراسيون كي موديفي لو بيلون. ولكن في الاخر العام انت موديفيتي في البيلون وخدمتي وتموديفيو، في الاخر العام غتضطر تحسب، حيت البيلون تيتسمى بارمي لي زيتا دو سانتيز، ليطا ديال الاخر العام تشتد عليهم الدوله باش تقطع الضريبه للناس. سكي في خاصها ضروري تحسب لو ريزولتا. الوغ كيفاش نحسبوا لو ريزولتا؟ ريزولتا هي توتال اكتيف موان توتال باسيف. دونك ديما باش تحسب لو ريزولتا في الاخر العام توتال اكتيف موان توتال باسيف. الا كانت عندنا البينيفيس بيان سور غيكون لاكتيف كبر من الباسيف، يعني لاكتيف اي سوبيريور او توتال باسيف. دونك هنايا اون ا اون بينيفيس ولا لو بينيفيس. مي لا كان عندي لاكتيف صغر من الباسيف، توتال اكتيف انفيريور توتال باسيف، دونك غيكون عندنا موان، دونك عندنا اون بيرت. ابستراكسيون في خصاتنا الريزولتا بوزيتيف ولا نيجاتيف، خصنا نديروها في البيلون، ولكن تحت مناش، تحت من الكابيتال. سي لا غومارك اللي كاينه في هاد لا فيديو. داك سي لو ريزولتا اي بينيفيس il s'ajoute au total de financement permanent ولكن تحت من الكابيتال. اما لا كانت بيرت ولا نيجاتيف تدار عاوتاني تحت من البيلون ولكن تتنقص منه من بعد، دونك تتبع افيك ان سين موان. اوكي بيان سور تدار تحت مناش، تحت من الكابيتال. ابستراكسيون في واش كابيتال بيرسونيل ولا كابيتال سوسيال، يعني واش كابيتال ديال واحد ولا كابيتال ديال اسوسي. Maintenant, on va passer un exemple pour cerner les choses. Alors, on va reprendre l'exemple d'Anwar. Au 31/12 يعني في الاخر العام 2021 الانوار راه هو تبدل ليه داك البيلون، حيت دار فيه دي موديفيكاسيون. اول حاجه شنو هي؟ الفون كوميرسيال بقى هو 60000، كل الماتيريال مابقاش داك كما هو، ولا فيه 45000. الموبيليي حتى هو تبدل ولات فيه 38000. المارشانديز ولات 72000 درهم، ستوك دو مارشانديز. جات شي حاجه اخرى هي الفلوسنا اللي عند الكليان، تتسموا لي كريونس كليون. ملي تنبيعو سلعه كريدي للكليان ما تيخلصناش ديك الساعه، دونك راه هو فلوسي ولكن عند من؟ عند الكليان. سي بور سا تسموها سي سون دي كريونس كليون ديال 40000 درهم. شحال ولات في لا بنك؟ بقات 35000 درهم. ولاو في الكريديات ديال الفورنيسور بقاو ولا تيتسالونا 45000 درهم بلا 30000 درهم. وكريدي ديالنا ولا فيه 40000 درهم بلا 60000 درهم اللي كانت قديمه. دونك هنا كاين دي شونجمون اللي داروا في البيلون. دونك في الاخر العام غنضطروا كنحسبوا هادشي اللي كاين في البيلون، ونشوفوا لي موديفيكاسيون اللي داروا، ونشوفوا واش رابحين ولا خاسرين، حتى هو البيلون ديالاش ديال الاخر العام. دونك pour bien vous expliquer les choses, qu'est-ce qu'on a? Le bilan de Anwar au 31/12/2021. Donc اشنو عندنا فيه؟ Bien sûr, غنبداو toujours financement permanent, capitaux propres. شوفوا شحال عندنا في الكابيتال، باقي 100000، يعني راه المستثمر ما تبدلش. دونك في الدات دو فينونسمون لومبران كان عندنا 60000، دابا شحال ولا 40000، يعني خلصنا فيه 21000، يعني تبدل لو مونطون ديال لومبران. غندوزو لا كلاس، ندوزو لكلاس 4 اللي هو الباسيف سيركيلون. دات دو باسيف سيركيلون شحال ولات عندنا لي دات فورنيسور؟ كانت عندنا 30000 ولات 45000، دونك تبدلات. دونك شحال ولا عندنا في التوتال باسيف؟ ولا عندنا 185000 درهم.
دابا غنشوفو توتال اكتيف، نشوفو واش تبدلات فيه شي حاجه. دونك عندنا ايموبيسيون انكوربوريل فون كوميرسيال ما تبدلاتش، ولات 60000 درهم، بقى هو. ميزيون كوربوريل كان عندنا ماتيريال ناقص، زدنا شي حاجه اخرى، ولا عندنا ماتيريال اخر، كان 30000 ولات 45000، حيت لا برودكسيون احتاج ان نشريو ماتيريال اخر. دونك بقى الموبيليي كان عندنا 40000 خلصنا، دونك كان عندنا شي حوايج بعدا ما نديرو بعناهم، بقات لنا غير 330000 درهم. والله مشينا نشوفو ستوك ديال السلعه اللي عندنا ديال المارشانديز تزاد، ولات تساوي 72000 درهم. ولينا تنسالو كليان، ولا عندنا دي كريونس كليا، ولا كريونس دو لاكتيف سيركيلون، ولاو فلوسنا تنسالو الكليان باقي ما خلصوناش. شحال تنسالو ديال الكليان؟ تنسالوهم 40000 درهم خصهم يخلصونا فيها. دوك فلوسي انا في عند من؟ عند الكليان، وكاين مده اقل من عام، خاص يخلصونا لو بلو فيت بوسيبل، حنا واقفين على الفلوس. وعاد عندنا سي لو كونط دو تريزوري، لا كلاس دو تريزوري، عندنا روبريك تريزوري اكتيف، حيت فلوسنا في كاينين في البنك، اللي هي شحال ولات عندنا الفلوس في البنك؟ ولات عندنا 35000 درهم. دونك هنا تغييرات جراو، سي سون دي شانجمون ولا دي فارياسيون qui s'est passé dans le bilan. On crache le même bilan au 31/12. Parce que l'entreprise, elle a travaillé, elle a produit, ou elle a acheté, ou elle a revendu. Donc, on a l'activité تحركت. Donc, شحال عندنا في التوتال باسيف، التوتال اكتيف جو ميكسكوز، عندنا 290000 درهم. دونك حنا غنحطوها بيان سور في البيلون، باسكو لاكتيف نو شونج با، 290000 درهم. ولكن الباسيف عندنا 185000 درهم. واش ايتيغو؟ لا، ماشي متساويين. دونك شنو الفرق بيناتهم؟ حيت هو البيلون ديال اخر العام غيكون عندنا ان ريزولتا. وشنو هي الريزولتا؟ توتال اكتيف موان توتال باسيف. دونك توتال اكتيف شحال تساوي؟ 290000 تنقسم من توتال باسيف هي 185000. دونك هنا غيبان لينا واش حنا رابحين ولا خاسرين. دونك خرجت لنا ان بلوس اللي هي 105000. فين غنحطوها؟ كما قلنا تو طالور، نحطوها تحت من الكابيتال وغنزيدوها، يعني بلوس 105000. دونك هنا في هاد لو كا حنا ساوينا ما بين لاكتيف و الباسيف. دونك في هاد الفيديو دي مانيير سامبل حاولت نشرح لكم سي كوا ريسورس امبلوا، وكيفاش اون بو كونفيرتير من الريسورس امبلوا تنحولوهم لاكتيف و الباسيف. تنتمنوا ان هاد الحصه ما تكونش تقلت عليكم، ونتلاقاو في حصه ماجيه مع un autre état de synthèse اللي هو le compte de produit charge, ou là autrement dit on l'appelle le CPC. Passez une excellente soirée.